اش كنت عندي 21 عام، تلاقيت بواحد السيدة فقيره. انا كنموت على الفقراء، فهمتي؟ انسانه فقيرة مسكينه، الله يعمر ليها الدار، وكان فيها واحد الزين تبارك الله، تحمقاتني وتصاحبت معاها وبقينا غاديين غاديين وتزوجت بها ولدت معاها وليدات. وفي ديك الفترة دخلت التلفازه، بديت كنتصر مع التلفازه، ها البنات، ها هادي ها هادي ها هادي، الخيانة الزوجية. قالت لي شوف اخويا، صبرت لك بزاف، ماشي وحده ماشي جوج ماشي ثلاثة، راه الرجال كما كنقولها ونعاود نقولها عيبنا واحد، تتشوف المراة واه واه دير المراة في الدار، هذيك اللي التفريغ ديال الوليدات بنت الناس، والقصاره راه كاينه الاخرى، وهذيك اللي التفريغ هي اللي كتزوج بها وكتخليها في الدار. 90 في ما نقولش 90، نقول 70% ديال الرجال كيخونوا عيالاتهم، وهذا هو ال défaut، عيبنا واحد وكنعاود نقولها. فاش قالت لي طلقني،